اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. زي ما عملنا فيديو قلنا على 6 اخطاء بيقع فيهم المبتدئ في تربيه طيور الزينه، قلنا ازاي نتفادى ال6 اخطاء دي علشان ما نقعش فيها. في الفيديو ده هقول لك على 6 اشياء يجب ان يعلمها المبتدئ في تربيه طيور الزينه. فزي ما عرفنا الاخطاء اقول لك على حاجات لازم تعرفها لو انت مبتدئ في تربيه طيور الزينه، او لو انت بادئ بقالك فتره قليله في تربيه طيور الزينه. فالفيديو ده برضو يعتبر مهم جدا، لازم تشوفه. مش هطول عليك، يلا بينا نبدا. أول نقطة هنتكلم عنها في الحاجات اللي لازم تعرفها كمبتدئ في تربية طيور الزينة هي المسقة. المسقة دي هنقسمها لكذا فرع بحيث ان انت تكون عارف كل اللي مطلوب منك تجاه التعامل مع المسقة بتاعت. اول حاجة هنتكلم عنها هي طريقة تعليق المسقة. خلي بالك ان انت لو علقت المسقة بطريقة مش مظبوطة ممكن تقع منك، وبالتالي انت مش هتاخد بالك لو انت مش موجود، وهي كأنك مش حاطط اي مية للطيور، وبالتالي هتأثر على الطيور وممكن تفقد طيورك. فلو انت عندك المسقة من غير الجزء البلاستيك اللي بيمسك المسقة علشان ما تقعش، لان الجزء البلاستيك ده بيكون مهم جدا لو انت رايح تشتري مسقة، يفضل ان انت تجيبها بالجزء دوت. لكن لو المسقة اللي عندك ما فيهاش الجزء دوت وانت خايف تحط المسقة فتقع منك، اقول لك على فكرة حلوة جدا ممكن تعملها للمسقة، تتأكد بيها من ثبات المسقة جوه القفص او بره القفص علشان ما تقعش. وهي ان انت بتجيب استيك او توكة شعر. التوكة دي بيكون استخدامها بسيط جدا، زي ما انت شايف التوكة دي بنجيبها وبندخل طرف منها جوه القفص وبنطلعه، وبندخل الطرف ده جوه الطرف التاني وتشد طرف واحد، وبالتالي بيكون انت ربطتها، وبتحط المسقة وتقوم قافل عليها بالاستيك او بالتوكة ديت. فانت كده بيكون ثبت المسقة ثبات كويس بحيث ان هي ما تقعش. فلو انت مثلا بتبص على الطيور مرة واحدة في اليوم وبتروح شغلك او انت مشغول عنهم، بتكون انت كده متأكد ان المسقة عمرها ما هتقع. الحاجة برضو اللي ممكن تغلط فيها ان تلاقي الجو حر او في وقت الصيف وتقوم مقدم للطيور مية ساقعة، تجيب مية من التلاجة وتملى بيها المسقة. انت كده بتضر طيورك جدا، لان ممكن يعيوا او ممكن يتعبوا. المية الساقعة بتضر الطيور. ده لو انت هتملى كمان مية من الحنفية على طول، يفضل ان انت تسيبها في المكان اللي فيه الطيور شوية لحد ما تاخد درجة الحرارة بتاعة الغرفة اللي فيها الطيور، وبعد كده تحطها في المسقة. برضو مهم جدا نظافة المسقة، ان انت تتأكد من نظافة المسقة وتغير المسقة في الشتاء كل يومين وفي الصيف كل يوم. ولو عايز تغير كل يوم في الصيف او في الشتاء يكون حلو جدا. تغسل المسقة كويس وبتملاها وبتقدمها. ده كده بيأكد لنا ان المسقة عمرها ما يتكون فيها بكتيريا، ودايما المية هتكون نضيفة. الحاجة التانية اللي لازم تكون عارفها المكان المناسب للأكالة. خلي بالك ما ينفعش الأكالة تكون جنب المسقة او اعلى من المسقة، لان العصفور وهو بياكل بيوقع قشور من الاكل دوت. لو القشور دي وقعت جوه المسقة ممكن تسد المسقة. ان يكون بعيد عن المسقة، او على الاقل خالص تكون المسقة اعلى منه. طبعا نظافة الأكالة برضو من الضروريات، اللي انت كل مثلا فترة بتاخد الأكالة تغسلها كويس وبتحط فيها الأكل مرة تانية. ده يخلينا ننتقل للنقطة الثالثة، وهي الوجبات اللي احنا بنعملها للطيور جنب الحبوب المعتادة. الوجبات اللي احنا بنقدمها مهم جدا ان انت تعرف مدة تقديمها وعدد مرات تقديمها في الأسبوع قد ايه. يعني مثلا وجبة البيض بالبقسماط، مدة تقديمها يعني الوجبة لو قعدت فترة أطول من اللازم ممكن تفسد، وبالتالي هتضر الطيور. يعني ممكن طيورك يجيلها تسمم وممكن تموت. فتكون عارف إن الوجبة ديت في الصيف بتقعد قد إيه وفي الشتاء بتقعد قد إيه. طبعا كل ده احنا اتكلمنا عليه في فيديو مفصل، ممكن تخش تشوفه عن طريقة عمل وجبة بيض بالبقسماط وجزر مبشور، وممكن تعرف كل الكلام دوت. فسواء هتقدم قمح منقوع او بيض بالبقسماط، اي اكل طري لازم تعرف مدة تقديمه قد ايه للطيور علشان ما يفسدش جوه الاكالة. وطبعا يفضل ان انت ما تحطش كميات كبيرة وانت بتقدم الوجبات الطرية. برضو تعرف مدة تقديمها كام مرة في الاسبوع، لان في وجبات ما ينفعش نكتر عدد المرات بتاعتها علشان ما تضرش العصفور، زي مثلا الخضروات. ممكن في الصيف كتر تقديم الخضروات
يصيب الطائر باسهال. ده اللي هيخلينا نتكلم في النقطه اللي بعد كده وهي الخضروات. تقديم الخضروات مهم جدا للطيور، مهم جدا ان انت تنوع في الغذاء للطيور وفي تقديم الغذاء للطيور. طبعا الخضروات او الفواكه من الحاجات المفيده جدا للطيور، ولكن مهم ان انت تعمل جدول لتقديم الخضروات ديت. يعني مثلا لو انت عندك زغاليل فروخ صغيره لسه جوه العش ما كملوش اسبوع، ما ينفعش ان انا اقدم خضروات باستمرار، لان ده ممكن يصيب الفروخ باسهال وتلاقي الفروخ ماتت منك. برضو لو العصفور في مرحله الرقاد على البيض، يعني العصفوره بيض عندك وراقده، ما ينفعش ان انا اقدم خضروات محفزه على التزاوج زي الفلفل، الجرجير، الحاجات دي يعتبر من المحفزات. فلو انت قدمتها وقت ما تكون عصفوره راقده على بيض، انت كده بتخلي الذكر هياكل من الاكل ده، هيخش العصفوره يطلب التزاوج، طبعا هي راقده على البيض فهتضربه، هتحصل مشكله وممكن ينتج عنها ان الذكر يكسر البيض او العكس من الانثى علشان يتم التزاوج، لان انت مديله محفز تزاوج. فبرضه مهم جدا ان انت تعرف هنقدم امتى الخضروات ويتقدم كام. الكلام ده احنا اتكلمنا عنه على قائمه تشغيل كامله جوه القناه عن الخضروات اللي نقدر نقدمها للطيور، ومده تقديمها قد ايه، وكم مره في الاسبوع، والكميات قد ايه، وكل الكلام ده تقدر تخش تشوفه على القناه. النقطه رقم 5 وهي اكل الفضلات بتاعه العصفور. خلي بالك كل قفص بيكون في حاجز بينه وبين الدرج بتاع النظافه، فما ينفعش الحاجز دوت وانت بتشتري القفص يكون مش موجود، لان الحاجز دوت لو مش موجود العصفور ممكن يوصل للفضلات بتاعته وياكل منها، وبالتالي انت هتأذي العصفور بتاعك. وده برضو هيخلينا نوصل لنقطة ان انت الدرج ده لازم تنضفه. فالنظافة مهمة جدا علشان ما نخشش في الحشرات وفي الفاش ونخش في مشاكل كبيرة بعد كده انت في غنى عنها تماما. فمهم جدا ان انت تحافظ على نظافة القفص بتاعك عشان العصفور يفضل بصحة. اخر نقطة معانا وهي النقطة رقم 6، والنقطة دي مهمة جدا، هي ثبات القفص بتاعك. 90% من مشكلة ان العصفور مش راضية تبيض او العصفورة باضت بيض فاضي، دايما البيض بيطلع عندي فاضي، ايه اللي بيحصل؟ 90% من المشاكل دي بيكون سببها ان القفص متحرك، المكسم او الوقافة متحركة، العش مش ثابت كويس، انت نفسك ممكن تغير القفص كل يوم تحطه في مكان شكل. فالموضوع دوت بيأثر بالسلب على الطيور. لازم يكون مكان ثابت، قفص ثابت كويس، والمكسم او الوقافة بتاعة القفص تكون ثابتة كويس. في نهاية الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومة بصورة مفيدة. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك القناة علشان نكبر وهنكبر بيكم بإذن الله.